السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة التوأم. اليوم جينا لكم في فيديو جديد وثاني في فكرة جديدة ولا تدبيرة جديدة. وهنايا بغينا نوريكم وين شرينا هذيك papier adhésif عند le Guide du tout propre، جاي شوية اسمها شوية واعر. وهنا بغينا نوريكم les modèles اللي كانوا باقيين كاع عنده، كنا نوريكم شوية مقتطفات كي رحنا انا وماما نشرو، وحنا باش يكون في علمكم حتى غير انا وماما اختي كانوا عندنا اختبار وما كانت حافظه والو، سما قاعدة في الدار قاعدة تحفظ، وانا رحت مع ماما شريت. هنا نوريكم في الاطباق اللي يبيعهم يجوا للرمضان شابين بزاف بزاف، شابين وهايلين، ويجوا في رمضان غاية كيما قلت لكم. عنده بزاف صوالح روبويات، عنده كاع الصوالح حتى ال veilleuse تلقوها عنده. وهنا بغينا نقول لكم هذا اللي شريناه يقلع الصدا، يقلع النحاس، لا النحاس يقلع les taches. هذا بغيناكس ما كاش اللي يعرف، ما كاش شكون اللي ما يعرفهاش. هنا غادي نخليكم في راحتكم تشوفوا، نعاود نرجع لكم. وهراني رجعت لكم من جديد باش نوريكم شرينا اليوم. اول حاجة شريناها، شرينا هذا تاع نحاس يقلع les taches، وشرينا papier adhésif اللي غادي نديروه معاكم اليوم. غادي درنا لكم هذا الفيديو بمناسبة قالوا لنا ديروا لنا تجهيزات رمضان، وهذه تجهيزات من تجهيزات رمضان، فهذه ما غاديش نتعشوا فيها، هذه غادي نتعشوا فيها. بصح ممكن ماما تطيب فيها خضرة، تقسم خضرة ولا ونديركم حنا ثاني فيها فيديو. شوفوا هذه هي اللي كان غادي نسحروا فيها حريت عرفتوا على واش ندير لكم فيديوهات اللي كان يعرفنا مع الاول كنا اللي كان يعرفنا مع الاول كنا مثاني دايرينها من دا، ماشي من دا، ماشي نفس la couleur. اليوم قلنا نديرو هذه la couleur تاع بلا تشابه تاع اللوح تاع le mur papier adhésif. مو adhésif. اللي تبعنا مع الاول غادي يعرف. شوفوا شحال شريناه، وريها شوفوا شحال يدير. ديري شوفي les prix. 95. 95. 95. عند من؟ عند le Guide du tout propre، جارنا. جارنا في La Brimelle. المهم اللي كان يعرفنا مع الاول في فيديو الزوج تاعنا، نعقل اللي كان يعقل علينا، اللي يعقل علينا في الفيديوهات الاولى تاعنا كنا تاني مغلفين طابلتنا بواحد جيكير خام. واه يشوف روح يشوف يروح يشوفه مع البديه كاع ويشوف هضرتنا كامل. نديروها في صندوق الوصف. انا حنا نجيب القص. باغي نديرها في صندوق الوصف. اول حاجة نحلوها معاكم. لا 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 الاولى نقوا طابله مليح مليح. انا نقينها ماما. حكيتوها غاية صحيح، لقيتوها غاية يا صح هاي. نجيبها لما نحلوها الاولى نشمخوا الطابله باش نلصقوها. خليني انا نشوفها parce que انا ما قدتش هذا. ماشي تحكوها الاولى، ما قدتش نقوها نقوها. ما قدتش هذا تحديد. انا غادي نزيدو نقوها، قلت لنا ماما ماشي نقيس بزاف باش تبينوا. لا باش تقلعي كاش حاجة ما شفناهاش ولا باش ما نديروش تحت الوسخ. هذه la couleur تاعها، هذه la couleur تاعها naturelle. هذه هي وهذه هذه la couleur درنا لها هذه ايكيا، هذه ماما ايكيا متينة عليها ماش باين نبدلوها. حكي مليح. لا scotch fort. عندكم fort. سكوتش يديروا عندكم. سكوتش عندكم fort. وين دايرينه وهذه طير معاه. وا parce que انت ما عرفتيش، انت ما عرفتيش صافي c'est bon دوك نقلع لك انا غير هاتي. وهرانا حلينا معاكم بعد yes. وشوفوا شطرنا منه. انت ما عرفتيش، انت ما عرفتيش، انا نقلع حتى نعرف كي ندير. مسحت منها. نقلك تحاولي هذاك قلعيه لي منه. بعد نسيو هذاك الحيط انا بين ماما وريهم مسحت منها. واو تحت هاي لا شوفوا كي دايرة، هاي لا شوفوا شوفي كي دايرة. كيما هكا شوف هي متينة غير راها هنايا خاسرة. تنقصوا غير بالسياسة. حنا ما نبغوش نديرو هذاك البلاستيك. لا هادي سيدي سيدي ماما خلي تعطيني. عوجتيه؟ لا لا ماما معليش عندك عادي، حاجة عادية. ثاني حاجة شوفوا هنايا يقول لكم كيفاش ديروا. اول حاجة لا هنا شحال من سنتيم. لا اول حاجة ثاني حاجة. ايه صح، ايه راك تعرفي. اول حاجة مقصو مقصيت على حسب تيما كيبغيها، تعاودي تقلعي الاخر وتروحي ديري هكا وتلصقي. تلصقي بها. ب éponge مشمخه. Même طابله اللي تكون مشمخه، même la surface هادي، même هاد la surface اللي تكون مشمخه، la surface اللي بغيت تحطوا فيها ثاني تكون مشمخه. هيا روح روحوا راني. اول حاجة نديرو على حساب، لا، parce que هذا ما غاديش يكفينا عود بزاف. لا، زيدوا الدمروا، زيدوا، شباب شباب. دوك نوريكم عند من شرينا، عند جارنا تاع le guide de tout propre، جاي في La Brimère. انا وماما خرجت، انا وماما. واه. ما جيتش معاهم. ما كنا نحط لكم la page تاعه ونوري لكم كاع شرينا. حنا نشرو عليه غير هو، شا هو ما شريناش عليه بزاف parce que كنا حنا كل خطره، لا، attends attends، كل خطره نشرو حاجه. حبسي، ماشي attends. هاي سني. ثاني هيا حاجه. قلعي. لا، نروحو نقلعو. واه، نقلعو منا، ها هو. ما درناش من الجوانب نيشان. نيشان، واه، لا، ما كان لا جوانب لا والو. ماكش عارفه غادي. قلعي، ها موالفه. كان وليد من وانا في 7 سنين. كنتي صغيره، لا، غير في عامين صاي. خدموا خدموا هنايا غادي دخلت لي حاجة فيها. هاي شعرك، ايوا. لا. غير بالسيس، غير بالسيس، لا تقلعي غير شويه. حبيبي. حجيب لك كنت انا مش انا دبروا ريسانكم. زي من الجوانب. دبروا كاحزي، واه، باش يبقى لكم تطووه تحت من اللور، ايوا. شي ريحه هذه تاعك فيك الكولا. ولا قلت لك. ريحه الكولا، ما شاء الله، ريحه شابه. ان شاء الله نبغيها. هاكا جيبي دروك torchon، جيبي غير هذيك الكتانه، غير هذيك، voilà. ان شاء الله غير يكون. غير هذا ميكرو في، لا، تاعك معوج، نعمل هي عندكم. لا لا لا، ماشي، معليش، لا، صبري صبري، راكم معوجينه، صبري صبري. شوفي كي راكم طالعين. ايه، لا لا، راه نيشان، راه نيشان. إيه، روحي روحي روحي، راكم نيشان، إيه. بعدي. إيه، راكم نيشان، إيه، راكم جايبينها. هي وحده تمسح وحده تقلع، معليش، هذاك من بعد تقبيه. رحت على جال ماما. هاكاي انا خصت لكم، واه، c'est vrai، ها شوف ها. تحدي، ما تدخلش ماما، روح. لا. علاش روحوك جبتي بزاف. ايش، روحي روحي، جبتي جبتي هذا، جبتي. خليني معاك. عاودي جبتي هكا هكا، نقل هو ما يفوتش. رامي. قلت لها وين راكي؟ راني لا، ما بعدش، أنا في فرنسا. هاكا روحي. إيه. سقدي سقدي الخطوبة، عندك الوقت تكون نعطيكم كيفاش. نجيب لك éponge؟ نجيب لك؟ لا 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 لا، خلي غير. هذا خدش، هذا torchon microfibre، هذا ماشي. حبسي تشوف. هو normalement éponge. شوف، هادو شريناهم من عند هذاك هذا ثاني حنا نشرو ميدينات، بصح ميدينات كملت له. اي شي نبي اي نوع، زعما المهم نمسحو حتى التريكو سبوق. أهلا أهلا يا هلال، مرحب مرحب، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وذهب بعدك صار وصال، نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا، نزيل زنا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا، لأن رمضان يجمعنا. يا درا كي جاتكم la vidéo تاعنا؟ اللي عجباتو يديرنا في commentaire شحال يعطينا من 10، وغادي نعاودو تاني نغنيها لكم في vidéo spéciale. Produit شريناه للنحاس، هذا النحاس. ايوا. هذا النحاس تاعي انا شريناه جارنا le guide de tout propre. هذا اللي انا دوكا. ايوا. أهلا أهلا يا هلال، مرحب مرحب، كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وذهب بعدك صار وصال، نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا، نزيل زنا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا، لأن رمضان يجمعنا. نكملوا ونرجع لكم. مصطفى حبة اي حبة، تردي. هيا هيا كملوا كملوا ضيعتوا. غادي يلعبون. هيا روحي عاودوا la même chose. شمخي الاولى، شمختي؟ شمختي. T'es sûre؟ اول حاجة لو كان كاين هذاك تاع الميكرو ندير لكم الصوت. اي سمتك العيش كحكك العيش كحكك. سمع سمع سمع، ماشي سمع. شو السمع؟ شوفوا. شو شوفوا. شي هاكي قلبو، ما تقلعيش كاع، قلعي غير شوية هاكا هاكا، قلعي غير طرف. Voilà voilà، روحي لقدام. كي صامتين ويوك تقال. ماشي صوتي. ايوا وسام هذيك. نسيت. صاحبتنا هاي كاسه. مسمكي. بعدو صاي روحي منيته. روحي. يا بسيس. لا لا. ماما. ما ديريش، لصقي الاولى هذه، جبدي من هنا. خطنيش ويا. جبدي من هنا، جبدي هاكا. هيا روحي. خطنيش. روحي. لا لا. لا ديري فوقه. دي فوقه parce que غادي يبقى هنايا، ها غادي يبقى. كتشوفها هاي ما تخربي. Voilà هاي. ايوا voilà voilà. كاش ضيعتي منا من عمي. معليش معليش روحي. Voilà. يا ما خيتي العوجه. يا ما غادي. زعوره. صاي صاي. روحي هاكا روحي. ايوا. بسيس. Voilà. انيقه ولبقه. هاكا شوفي كي ديري، شوفي كي ديري هاكا هاكا وتمشي وهي تقلع من هي. هي هاكا. قلع قلع. هي روحي. هي خير. روحي. هي قلع. الي اوني نقلع. انت تقلع وانا مهمتي ننام. Voilà هاي روحي بسم الله. خبزي خير. سكر هادي. تديري والله انا حلو. كتشوفوا. مالكي راكي غادي ديري الكاراتي؟ هاي روح هاكا غير بالعقيله، روح. عقيله عقيله. روحي روحي. زمان ما فيش. اجري اجري. شو قلت لها؟ هاكا. ديري كاراتي. بالعقيله. بالعقيله بالعقيله تجي تكون. عندك بالشيبس. كيبغي ديري كاراتي. فيديو جديد وثاني في وصفه جديدة Voilà. واللي هو صوص الشيبس. انا خدمتها ماشي شريت. غادي نقول لكم ها هي النتيجة الاخيرة. صبري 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 عندك شوفي. خلو ماما تدير. السلام عليكم ومرحبا بكم في قناة التوأم. اليوم جيناكم في فيديو جديد وثاني في وصفة جديدة. في قناة. واللي يدير معنا خونا التوأم. معقودة. C'est bon. C'est bon bon. C'est bon bon la bonbon. ما يساي واو. It's a very good. يا آه. غير غير. خاصنا نهضروا. كانت طابله تاع قليلين ولا طابله تاع شكانت شكانت. طابله تاع قليلين هي ولا طابله تاع شو ولات؟ ولا طابله تاع ليكس. تاع المهم عطابي فيها مليون شلون؟ مليون باطل راهم غاليين. يما طابي فيها 200 مليون. صح صاي كملتي هنايا؟ كملت. هيا صاي. تبادلوا بلوطو. ديري كيما هاك وهاك. ها ها. شوفوا شوفوا. لصقي هنا الاولى. نقول لكم واحد الطريقة غير ماما اللي جبدتها. كاين ماما اللي جبتها. انا علمتها لكم ماشي جبتها. ما هو ما فيش. عيشي la vie أوه. صاي. مرحبا بكم في قناة. بالخاطر ده. الخاطر. النيل. وخر وخر راني نخدم بالكتاب. زعما خاطر. يروح. الماء شوف شوف. شوف. بسم الله. هكا. Non, c'est pas comme ça. زيدي حلي هنا، حلي هنا. برافو بنتي. Attention طلعتيها لي. هاك شدي شدي. طلعتيها لي شدي. زعما. حلي هاكا. اش ملياردير ملياردير. سكسي سكسي جات. الشي ال. سمعتي؟ الجي مليار. هاكا هاك، ديري هاك، هاي هاكا قطعتيها. والله ما عنديش. ما تعرفوا والو. ما علي ما وهنا وصلنا للقطه تاع الفيديو. شوفوا الطابله كي خرجت ما شاء الله، خرجت بزاف شابه هايلة. طيب يا رب. هذا هو اللي بقى لنا. هذا هو اللي بقى لنا، وغادي نعاود لكم نديرو به فيديو واحد اخر في كاش حاجة اخرى ويعدوا من تحضيرات رمضان. ونوروكم باينة بهذا. درنا على جايكم تحضيرات رمضان. شفتوا شحال؟ الله يبارك. الله يبارك. اذا عجبكم هذا الفيديو لا تنسوا تضغطوا على like و subscribe وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. Bye bye، نحبوكم. وهي la page تاعه تاع le guide de tout propre، هي l'adresse تاعه وهو ال numéro تاعه. وهادو زعما الفيديوهات اللي يديرهم كي يبغي يجيب سلعه جديدة. المهم دخلوا عنده وغادي نحطوا la page تاعه في صندوق الوصف.